بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد اللي غيكون في سلسلة ليزانترفاس غرافيك في الجافا، واللي غنديرو فيه ان شاء الله اون كالكولاتريس. واحد الاخ طلب مني كيفاش نصايبو اون كالكولاتريس في الجافا، وبان لي بان غيكون فيها شي مسائل اضافيه على داكشي اللي تعلمنا في حتى لحد الساعه في السلسله ديال ليزانترفاس غرافيك، فقلت نديرها. الوغ ان شاء الله الفيديو غيكون في جزئين، الجزء الاول والجزء الثاني. شنو غنتعلموا في هاد الفيديوهات هادو؟ غنتعلموا اول حاجه واحد من لي استراتيجي دو بوزيسيونمون، وبالضبط غنتعلموا الجريد لاي اوت، كيفاش تبوزيسيوني لي كومبوزون ديالك على شكل شبكه. كما كتلاحظوا دابا هنا هذا الشكل باش نشرح به، كتلاحظوا هاد لي بوطون وهاد لي دو راديو باتن راهم محطوطين على شكل شبكه. المساله الثانيه اللي غنتعلموا اللوجيك ديال الآلة الحاسبه. كاين بزاف ديال اللوجيك هنايا، تكليكي على زائد اذا كنتي مكليكي على واحد العدد يحتفظ به ويضيف الثاني. المهم كاين بزاف ديال اللوجيك. غنتعلموا اننا نتصوروا الاشكالات المحتمله ونجيريوها. يعني غيطرا عندك شي اشكالات، مثلا القسمه على صفر، مثلا واحد على اكس. هنا الا كان اكس فيه زيرو خصك تجيري هاد لوكا هذا. كاين بزاف ديال الحاجات خصك تجيريهم. غنتعلموا كيلكو ميثود ديال دي كلاس كاينين في الجافا، بحال لا كلاس مات، لا كلاس سترينغ، ولا كلاس دوبل. اذا نبداو. دونك غنجي نكري ان نوفو بروجي، غنسميه كالكولاتريس ونتاكد انني ما مكوشيش هاد مين كلاس فينيش. فها هو كريا لي البروجي ديالي، هو هنا. غنجي هنايا وندير كليك دغوا نيو جي فريم فورم. ما غنكريش اون جافا كلاس، غنكري اون جي فريم فورم ونسميها فونيتر مثلا. فونيتر فينيش. هاهي لا فونيتر ديالنا. الوغ وباغي نوصل لهاد الشكل هذا. ها اول حاجه غنكري واحد البانيل هنا الفوق، ونحط فيه ان لابيل باش نمثل فيها لافيشاج ديالنا، لافيشاج ديال لي نومبر اللي غتبقى تكليكي عليهم والريزولتا اكسيتيرا. غنحتاج ان بانو، غنحطو هنايا، غنصغر الحجم واحد شويه، وغندير فيه ان لابيل. هاهو لابيل نحطو هنا كوم سا. سي سا. الوغ وغنبدل شي مسائل في هاد اللابيل هذا، غنبدل في لي بروبريتي ديال هاد اللابيل هذا. اول حاجه كتلاحظوا الكتابه اغوش، انا الكتابه في كالكولاتريس بديت تكون ادغوات، بديت تكون هنايا. فنجي لي بروبريتي، ها هي اوريزونتال الاينمنت، يعني لالينيومون اوريزونتال. بلاصه اليدين غنختار رايت. شوف الكتابه فين جات. غنبدل الحجم ديال الخط، بلاصه 11 هنايا غندير مثلا 24. اوكي. هانتوما كتلاحظ غنبدل الكتابه اللي كاينه هنايا. غنخوي لو تكست، غنحيد لو تكست، غندير ان لابيل خاوي. ها هو. بغيت لا كولور تولي بيضاء، غنجي هنايا ونختار اللون الابيض. اوكي. كتلاحظوا ما طراتش. باش يطرا هاد الشونجمون هذا خصني ننزل لتحت فين هي اوباك ونسيليكسيونيها. لاحظتوا هاهي، ونبدل لو نون ديال هاد اللابيل هذا. فين هو لو نون ديالها؟ غنجي للكود، ها هو لو نون هنا فاريابل نيم، وغندير ال بي ال افيشاج. اوكي. هاي هكذا نكون سايل اللون. دابا غنجيو لهاد البلاصه الوسطانيه هادي، وكما قلنا كتلاحظوا بان لي كومبوزون ديالي مديورين على شكل شبكه. فغنكري واحد لو بانو وغنبدل اللاي اوت ديالو. غنجي للفونيتر ديالي وغنكري ان بانو. دونك بانو هنايا كوم سا، وغندير كليك دغوا. لاحظتوا سيت لاي اوت، يعني انت غتختار لا استراتيجي دو بوزيسيونمون اللي بغيتي. الوغ كتلاحظوا راه كاينين بزاف. اللي غنتكلموا عليه اليوم هو هاد جريد لاي اوت. ها هو هذا هو اللي غنختار، جريد لاي اوت. الوغ كتلاحظوا غير كندير هكاك. شوفوا في النافيغاتور هنا لتحت، هذا النافيغاتور. اللي ما عندوش النافيغاتور يجي في الجنب هنا. كاين لاحظتوا فايل، كاين لاحظتوا سيرفيس، وكاين بروجي، وغتلقى نافيغاتور. الا طفيت هذا مثلا، ها نتوما طفيتو وطفيت هاد البروجي هنايا حيدتهم وبغيت نعاود نخرجهم، كنجي الويندو هاهي الفوق هنايا. ها هو النافيغاتور شتي، ها هو بروجي شتي. غنكليكي على بروجي، ها هو كيتحل ليا هنايا.
غنكليكي على النافيغاتور، ها هو كيتحل ليا لتحت. شتي ها هو النافيغاتور ديالي مزيان. الوغ النافيغاتور اش الغرض منه؟ الغرض منه كيبين لك لي كومبوزون اللي كاينين في الفريم ديالك، في لا فينيتر ديالك. فلاحظتو دابا عندي ان بانو غنمشي فيه ان لابيل، وعندي ان اوتر بانو ما نمشي فيه والو. ولاحظتوا هو دار ليا جريد لاي اوت هنايا، يعني كيقول لي اللاي اوت اللي مستعملو في هذا لو بانو راه لاي اوت على شكل شبكه، على شكل شبكي. نرجع دابا عاوتاني للكالكولاتريكس اللي مكريينا. ايوا هاد الشبكه كتلاحظوا فيها 4 ديال لي كولون، ها 1 2 3 4. وشحال من لين؟ 1 2 3 4 5 6. اذا 4 ديال لي كولون في 6 ديال لي لين. فغنجي لا فينيتر ديالي، نجي الجريد لاي اوت هنايا وندير كليك دغوا بروبريتي. ها هما كيخرجوا، كتخرج لك هاد لا فينيتر هادي فيها كولومز وفيها روز. كتلاحظوا دابا هنا لي كولون داير ليا 0 ولي لين داير ليا 1، ماشي هادشي اللي بغينا. فنبدل هنا، قلنا لي كولون 4 ولي لين غندير 6. وهاد اوريزونتال كاب وفيرتيكال كاب دابا رجع لهم، عاقلين دابا رجع لهم مزيان. صافي دابا راه درت داكشي اللي خصني ندير. خصني دابا نبدا نهز لي كومبوزون ونحطهم في البانو ديالي. نجي اش عندي؟ اول حاجه عندي جوج ديال لي راديو باتن، وداكشي الاخر كامل دي بوطون. شحال من بوطون؟ 1 2 3 4 4 في 25 22. عندي جوج ديال لي راديو باتن و22 بوطون. نرجع هنايا لا باليت راديو باتن، ها 1 راديو باتن، ها 2 بوطون، ان اوتر بوطون ثالث رابع. واش غندير؟ غنسيليكسيوني هادو كاملين ونكوبيهم. دونك كونترول سي كونترول في، بقى غير تكوبي. لاحظتي راه كل واحد كيشد بلاصتو. شحال وصلنا دابا؟ وصلنا 3 ديال لي كولون و 6 ديال لي لين. باقي خصني نزيد نكوبي عاوتاني. ها انت زيد، ودابا نسيليكسيوني غير جوج، كونترول سي كونترول في. لاحظتوا 4 ديال لي كولون في 6 ديال لي لين. هذا داكشي اللي بغينا مزيان. دابا نبدل لو تكست اللي كاين لي كومبوزون ديالي. هذا اون يعني باش نشعل الكالكولاتريس، هذا اوف باش نطفي الكالكولاتريس. هنايا سي او كلير. هنايا اش كاين؟ كاين هادي اللي كتسوبريمي ليا اخر عدد كتبته. نجي هنايا اصغر هكذا، زيد هنا زائد ناقص في قسمة يساوي. زائد ناقص في قسمة يساوي. هنا غتكون الفصيلة، فغندير نقطة. هنا غيكون زائد ناقص باش تغير لو سين ديال واحد العدد. هنا 0 1 2 3 4 5 6 7 8 9. وهنايا لانفيرس يعني 1 على اكس. هنايا عرفتي شنو ندير؟ ايديت تكست كونترول سي، نجي هنا ايديت تكست كونترول في، زيد لا راسين كونترول سي، هنا ايديت تكست كونترول في. هادي متبدلاتش، تكست كونترول سي، نجي هنا كونترول في ونبدل الحجم ديال الخط. كنسيليكسيوني كلشي، نكليكي على كونترول وكنسيليكسيوني لي كومبوزون اللي بغيت كلشي كومسا. ونجي للبروبريتي وهنايا ندير 18، فكيكبر لي الحجم ديال الخط ديال كلشي. نصغر هادشي تاسع. الوغ غتلاحظوا هنا الفرق ما بين هادي وهادي، ان هنا كاين واحد شويه د لاسباس ما بين لي بوطون. هنا تقريبا داك لاسباس صغير، فهنا غنرجعوا لديك المساله اللي قلت لكم قبيله. غنجي للنافيغاتور، نمشي نقلب على جريد لاي اوت، ها هي كليك دغوا بروبريتيز، ونجي دابا هنايا وهاد اوريزونتال كاب وفيرتيكال كاب غنبقى نكبرهم حتى نطيح في داك الحجم اللي بغيت، الفراغ الافقي والفراغ العمودي.
فندير هنايا مثلا 4، ندير هنايا مثلا 4. لاحظتو هو كبر لي داك الفراغ. الا عجبك بحال هكا هو هذاك، ما عجبكش زيد كبر زيد صغر اكسيتيرا. سد. كنعتقد هذا هو الشكل اللي بغيت للكالكولاتريس ديالي. دابا غنبدل سميت لي كومبوزون باش نستعملهم في الكود. اي كومبوزون غنستعملو في الكود خصني نبدل لو نون ديالو. هذا change variable name نسميه rb on rb off btn c clear btn نسمي هذا btn undo هي الغي داكشي اللي درتي بلونغلي، الغي داكشي اللي درتي يعني مسح اخر، الغي اخر عمليه درتيها. btn شنو هذاك انفيرس شي حاجه فرونسي شي حاجه بلونغلي شي اشكال. btn كاري btn racine btn plus moins fois sur ولا ديفيزي ولا سمي كيما بغيتي تسمي égal الأعداد plus moins ولا سميه في تي ان اوبوزي ولا وهكذا نكونو سالينا لابارتي ديال الانترفاس غرافيك. بقى لي مساله وحده وهو انني خصني نربط ما بين هاد لي دو راديو باتن. ما بغيتش يكونوا مسيليكسيونين بجوج باش يبان لكم واش كنقول. لاحظوا انا نخدم دابا البروغرام ديالي، ها هي الكالكولاتريس ديالي او الشكل ديالها. الا سيليكسيونيت اوف وكليكيت على اون كيعطيني امكانيه انني نسيليكسيوني لي دو، وهذه ما خصهاش تكون. الكالكولاتريس راه اما شاعله يا اما طافيه. فباش نحلوا هذا الاشكال هذا كنربط ما بين لي دو راديو باتن. فاش كتسيليكسيوني واحد الاخر ما كيبقاش مسيليكسيوني. كي غنديروها هذه كنديروها باستعمال الباتن جروب. ها هو كنشد باتن جروب كنجردو كنحطو هنايا ما كيبانش ليا باتن جروب. هذا واحد الكومبوزون ما كيبانش. كنسيليكسيوني الراديو باتن ديالي اون. الا جيت للبروبريتي ديالو ها هو كيدير ليا باتن جروب وكيدير ليا هنا نون، يعني راه ما مخشي حتى شي جروب ديال لي بوطون. باش نخشيه في الجروب كنكليكي هنا وكنسيليكسيوني باتن جروب، ندير اوف عاوتاني بروبريتي باتن جروب. فدابا كتلاحظوا في الشكل هنا ولا رابط ليا ما بين هادو بجوج. شتو هاد بحال اون فلاش بحال واحد الخط رابط ما بينهم. كيقولك هادو اي سون ليي، ما عندكش الحق تسيليكسيونيهم بجوج. فلاحظوا دابا لا خدمت لا كليكيت على اون وجيت كليكيت على اوف هادي كتحيد، كليكيت على هادي كتحيد، يعني ولاو مربوطين. ومبدئيا الا خدمت الكالكولاتريس ديالي في المره الاولى خص الكالكولاتريس تكون طافيه، يعني خص تكون اوف هي اللي مسيليكسيونيا. فكنسيليكسيوني الراديو باتن اوف وكنجي لي بروبريتي ديالو وهي سيلكتد وكنكوشيها. فلاحظتوا دابا ولا مكوشي. دابا الا خدمت لابليكاسيون ديالي ديما اوف غتكون هي اللي مسيليكسيونيا باغ ديفو. تنكليكي انا على اون عاد تشعل الكالكولاتريس ديالي مزيان. هكذا نكونوا سالينا الانترفاس غرافيك ونبداو المرحله ديال الكود. وغندير النص اليوم ونخلي النص لابارتي الثانيه ان شاء الله. لابارتي الاولى غنحاول ندير المسائل اللي بسيطه، داكشي اللي فيه شويه ديال اللوجيك ومعقد واحد شويه غنخليه حتى لا دوزيام بارتي. اذا نبداو. اول حاجه خصني لما نكليكي على اون يبان لي واحد الزيرو هنا، زعما الكالكولاتريس راها شاعله. نكليكي على اوف يخوي ليا هاد لا زون دو تكست. فداك العدد اللي كيتافيشا هنا غنكري واحد لا فاريابل ونخزن فيها داك العدد اللي غيتافيشا هنايا. فغنجي ندخل للسوس نطلع الفوق تحت هنايا لا كلاس مباشره ونكريو اون فاريابل غتكون دو تيب شين دو كاركتير سترينغ ونسميه نومبر افيشي. ومن بعد نشرح لكم علاش خصها دو تيب
شين دو كاركتير، ما يمدتوش عدد، ما يمدتش هنا دوبل، لاش اختاريت لو تيب شين دو كاركتير. دابا نجي لها من بعد. اذا هاد لو نومبر افيشي هو اللي غنبقى ديما نخزن فيه لو نومبر اللي راكم افيشي هنايا مزيان. وخصني اون فاريابل دو تيب بوليان تقول لي واش كالكولاتريس شاعله ولا طافيه. فنجي تحت منها وندير بوليان نسميها اون، ومبدئيا غيكون فيها فولس، لان كالكولاتريس قلنا مبدئيا كتكون طافيه، يعني اون غيكون فيها فولس، هذا هو معناها طافيه. الا ولا فيها ترو معناها الكالكولاتريس شاعله. اذا اي خدمه غنديرها في هاد لي بوطون ما تدار تتكون الكالكولاتريس شاعله، يعني غندير اون كونديسيون في لي بوطون ديالي كاملين مزيان. قبل دابا ما نجي لي بوطون، الا كليكيت على اون خص قلنا يبان ليا زيرو هنا، ولا كليكيت على اوف خص هادي تمسح. اذا غنجي الراديو باتن اون وغندير كليك دروا ايفنت لي زيفينمون اكشن بيرفورم. ها هي لا ميثود اللي كتجيري لو كليك على ان راديو باتن. الا سيليكسيونيتي اون شنو خص يطرا؟ اول حاجه داك لو نومبر افيشي خص يولي فيه زيرو، وداك لو نومبر افيشي خصني نحطو في اللابيل. فغندير ال بي ال افيشاج بوين لا ميثود سيت تكست استعملنا عده مرات ونخزن فيها لو نومبر افيشي. نجي دابا الراديو باتن اوف ايفنت اكشن بيرفورم. ها هي لا ميثود. الوغ غنكوبي هاد لي دو لين هادو كونترول سي كونترول في. هاد لاين الثانيه ما غنبدل فيها والو، ولكن لاين الاولى غنحيد هاد الزيرو هذا، يعني بغيت اون شين دو كاركتير خاويه، بغيت لو نومبر افيشي ما يكون فيه حتى شي حاجه، تكون اون شين دو كاركتير خاويه. نخدم البروغرام ديالي. الا كليكيت على اون ها هو الزيرو شفتوه، الا كليكيت على اوف كيخوى اون اوف تيس. ندوزو دابا لهاد لو بوطون سي. الا كليكيتي عليه والكالكولاتريس طافيه ما يدار والو، ما دار الخدمه تتكون الكالكولاتريس شاعله. اذا خصني اون كونديسيون بعدا في الاول. فكليك دروا ايفنت اكشن في بيرفورم. ها هو دخل ليا لا ميثود اللي كتجيري لو كليك على ان بوطون. غندير هنا اون كونديسيون اف اون ايكالا ترو، واللي هي يمكن نحيد هاد ايكالا ترو وندير اف اون هي اف اون كتساوي ترو. وسط الكونديسيون غدار الخدمه ديالي. اذا هاد الكونديسيون هادي عقل عليها غتكون عندي في جميع لي بوطون، ما دار الخدمه اللي غتكون هنا تتكون هاد الكونديسيون متحققه، لان كانت الكالكولاتريس طافيه ما دير والو مزيان. اش بغينا يطرا؟ الا كليكيت على هاد السي هادي داك لو نومبر افيشي خصو يولي زيرو. الا كنتي مثلا كاتب هنا 9 تكليكي على هاد السي كيمسح لك كلشي وكيرجع لك هنا زيرو. اذا غيدير نفس هاد الخدمه هادي. فين هي هادي؟ هاد الخدمه هادي غتعاود كونترول سي نجيب هنا كونترول في باش نبدا بلي نومبر. يلا لي نومبر فاش نكليكي على زيرو بغيت يبان لي زيرو، فاش نكليكي على واحد بغيت يبان لي واحد. نبداو كليك على زيرو. ها هو دخل لا ميثود اكشن بيرفورم ديالو. الو هنا كاين جوج ديال لي ميثود فايت قلتها، يا اما دير كليك دروا ايفنت اكشن بيرفورم او دوبل كليكي عليه كيدير لك لا ميم شوز. ونجي نكوبي هادي كونترول سي نجي هنا كونترول في. فاش نكليكي على زيرو راه بغيت يبان ليا زيرو عرفتو. دونك هادشي غيتبدل من بعد. دابا غيصير معايا بشوي ما كنبغيش نجيو نبدا بالصعوبه. دابا نسامبليفي لي شوز ومن بعد غيبان لكم تنطيح في داك المشكل اللي غنطيح فيه وعاد نحل الريزولطا. الكود راه غيتبدل. وغندير لا ميم شوز في واحد كونترول في، ولكن هنا بغيت يبان ليا واحد. ايوا وندير لا ميم شوز في تو لي بوطون. الوغ هكذا راني درت كاع لي ميثود ديال لي 9 بوطون ولا لي 10 بوطون، لي بوطون ب10 كاملين ديال الاعداد. دونك ها هو هنا 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0. ونخدم لابليكاسيون باش يبان لكم اش كيطرا. الوغ الا كليكيت على 9 ولا 8 ولا 7 ولا 6 ولا على اي عدد والكالكولاتريس طافيه ما كيبان ليا والو.
اون فوا نشعل الكالكولاتريس دابا لاحظوا كنكليكي على 9 انا ما كيدير حتى شي حاجه. علاش ما كيدير حتى شي حاجه؟ فين كاين الاشكال؟ الاشكال ان هاد اون هادي فيها فولس مبدئيا شتا، وهذا ما عمري ما بدلتها. نورمالمون لما نكليكي على اون هنايا نشعل الكالكولاتريس خص هاد لا فاريابل هادي هنايا يولي فيها ترو. اذا نجي الراديو باتن، فين هو الراديو باتن اون هنايا، خصني ندير اون ايكالا ترو، نكليكي على اوف هنايا خص اون يولي فيها فولس. نعاود نقول اش درت هنايا، الا كليكيتي على الراديو باتن اون هذا فخص لا فاريابل اون يولي فيها ترو باش تقول لك الكالكولاتريس راها شاعله. اما الا ما عمرك ما بدلتي، ما عمرك ما درتي هاد لا لين ولا هاد لا لين، فهاد اون هادي ديما غيبقى فيها فولس. فغيجي تيستي واش اون فيها ترو الا اذا هادشي ما غيطبقش. لاحظوا دابا الا خدمت البروغرام دابا ما حدا طافيه ما كيطرا والو. اون فوا نشعلها لاحظوا 8 9 9 5 4 7 1 2 3 0. اذا سا مارش لي بوطون كاملين سا مارش. ولكن لاحظتوا واحد المساله، كنكليكي على 8 نورمالمون الكالكولاتريس الا كليكيت على 9 خص يبان لي 89، ولكن اش كيطرا هنايا كتبان لي غير 9. هذه راه من المشاكل اللي غنحلوها من بعد ان شاء الله. كيفاش نكليكي على عدد ونكليكي على عدد مورا خص يبان لي العددين بجوج ماشي واحد يلغي واحد. دابا نرجعوا لها ان شاء الله، اجلوها دابا واحد شويه تنرجعوا نشرحوا من بعد شنو غنديروا. شنو غندير دابا؟ درت هاد لي 9 بوطون مع الزيرو، درت سي، درت هادو بجوج. الوغ دابا ندير هاد لي 3 هادو، الكاري والانفيرس والغاسين. نبدا بالكاري. هاهي لا ميثود ديالو. الا كليكيت على البوطون كاري شنو خص يطرا؟ كيشد ليا العدد اللي كان هنا وكيدير ليا الكاري ديالو وكيافيشيه ليا هنايا. اول حاجه خص يشد لا فالور اللي كاينه في داك اللابيل، خص يجيب ليا لا فالور اللي كاينه في هاد اللابيل ويخزنها ليا في هاد لا فاريابل هادي نومبر افيشي. هنا نهبط لتحت ها نجيب هنا غندير نومبر افيشي يساوي اللابيل بوين لا ميثود get text. لا ميثود get text كتجيب ليا لو تكست اللي كاين في اللابيل، ومن بعد داك لو تكست اللي كاين في اللابيل كنخزنو في لا فاريابل نومبر افيشي. ونومبر افيشي عقلوا معايا سي اون شين دو كاركتير. الا بغيت ندير العمليات عليها، واش يمكن ندير العمليات على اون شين دو كاركتير؟ لا، فخصني نحول اول حاجه العدد. فغندير هنا دوبل وندير نومبر ايغال وغنستخدم لا كلاس دوبل بوين لا ميثود بارس دوبل. هاد لا ميثود بارس دوبل اش كدير؟ كتاخد كوم بارامتر اون شين دو كاركتير وكترجعها ليا دو تيب دوبل، يعني عطيني لداخل اون شين دو كاركتير وغنرجعها لك انا عدد. فاش قلت لي هنايا لو نومبر افيشي اللي راه على شكل اون شين دو كاركتير رجعوا ليا دوبل باستعمال هاد الخدمه هادي اللي هنا، هاد لا ميثود بارس دوبل، وشد ليا داك العدد وخزنو في لا فاريابل دو نومبر لي دو تيب دوبل. اذا دابا راني شديت داك الشين دو كاركتير وحولته لعدد. دابا هاد العدد خصني ندير ليه الكاري، فغندير نومبر ايغال وهنا غنستخدم لا كلاس مات بوين كاينه واحد لا ميثود باو. هاد لا ميثود باو كدير لك الاس، كتعطيه هنا الاساس وكتعطيه هنا الاس ليكسبوزون لا باز ليكسبوزون. فلا باز راه هو لو نومبر وليكسبوزون راه هو جوج، يعني شد ليا لو نومبر وديرو اس 2 وداكشي اللي خرج لك خزنو ليا في لو نومبر. مزيان. اش خصني دابا ندير؟ ها انا حسبت خص داك لو نومبر اللي راه دو تيب دوبل نرجعو عاوتاني دو تيب شين دو كاركتير ونخزنو في نومبر افيشي. اذا غنجي ندير نومبر افيشي ايغالا وغنستخدم دابا لا ميثود value of ديال لا كلاس string. الوغ value of كدير العكس ديال ديك parse int. value of كتاخد لك ان نومبر وترجع لك اون شين دو كاركتير، فغتاخد نومبر وترجعو اون شين دو كاركتير وتخزنو ليا في نومبر افيشي. زيد ها لو نومبر افيشي فيه دابا
الكاري فين خصني نحطو في اللابيل. فغندير LBL بوان سيت تكست وياخد لو نومبر افيشي. الوغ هاد لي دو لين وهاد لي دو لين غيبقاو يتعاودو. ديما خصني داك سترينغ نحولو لان نومبر، وديما خصني داك لو نومبر نرجعو ان سترينغ ونخزنو في اللابيل. اذا هاد لي 4 لين هادو غيبقاو يتكرروا. هادو غنديرهم في اون ميثود وهادو غنديرهم في اون ميثود، وهكذا نكونوا سالينا لا ميثود BTN كاري ديال لو بوطون كاري. هنايا خدام باش يبان لكم اش كنقول. شعل الكالكولاتريس، دير 8 الا درت كاري هو 64، دير 9 الا درت كاري هو 81، 4 كاري راه هو 16. كتلاحظوا كيزيد لي هنا الفيرغول. علاش؟ لان هنا راه داير دوبل، فهاد لو نومبر هذا راه دو تيب دوبل، ودوبل هو فيه الفاصله. كتلاحظوا هنا كيزيد لينا الفاصله. من بعد راني غنجيريها الا كان ان نومبر اونتي يعني فاصله صفر بلا ما يافيشيات فاصله صفر. هادي غنديرها ان شاء الله في الفيديو الجاي. مزيان نجيو دابا لاغاسين. الوغ وغنكوبي هاد الكود كونترول سي، نجي هنا كونترول في، ولين وحده اللي غتبدل هي هادي. لو نومبر ما غنديرش فيه دابا باو، ما بغيتش ندير الكاري، غنستعمل اون اوتر ميثود اللي هي SQRT. لا ميثود SQRT كدير ليا لا راسين ديال هاد البارامتر اللي عطيتو هنا لداخل. اذا غدير لا راسين ديال لو نومبر وغتخزنو في نومبر وتافيشي. خدام شعل 7 راسين ديال 7 راه هو هذا، 9 راسين ديال 9 راه هو 3، 4 راسين ديال 4 راه هو 2. سا مارش. نجي نانفيرس وغنكوبي هادو كاملين عاوتاني، لان قلنا هاد الخدمه وهاد الخدمه غتبقى تعاود. هنا كنحول اون شين دو كاركتير لدوبل، وهنا كنحول دوبل اون شين دو كاركتير ونعاود نحطو في اللابيل. هاد الخدمه غتبقى تعاود معايا في كاع لي بوطون. هاد لا لين هادي اللي غتبدل. اذا لو نومبر دابا شنو بغيت نخزن فيه؟ بغيت نخزن فيه لانفيرس، فغندير 1 مقسومه على نومبر. خدام اون لا درت 2 لانفيرس ديال 2 هو 1 على 2 اللي هي 0.5. حتى نعاود ندير لانفيرس راه هي 2. الا درت مثلا 5 لانفيرس ديال 5 1 على 5 هو 0.2. دير لانفيرس راه هو 5. اذا سا مارش. اذا هاد لي 3 بوطون سا مارش. نجي دابا لو بوطون هاد السي هذا ديجا درتو نسيت. دونك درت هذا درت هادو درت الاعداد. نجي لهاد زائد ناقص كيعطيني لوبوزي. غنكوبي عاوتاني هاد الكود هذا كونترول سي، نجي هنا كونترول في، وهاد لا لين غتبدل. فغندير نومبر ايكالا نومبر فوا ناقص 1 باش نحصلو على لوبوزي. المقابل ديال شي عدد كنضربو في ناقص 1. الا كان موجب راه غيولي سالب، الا كان سالب راه غيولي موجب. خدام شعل 8 زائد ناقص المقابل ديال 8 هو ناقص 8. عاود دير المقابل راه هو 8. عاود شي كيعطيني ديما المقابل ديال 6 المقابل هو ناقص 6. 9 المقابل هو ناقص 9. سا مارش. وهنا راه كاين واحد ليغور، نسيت واحد المساله باش نبينها لكم. انتما لاحظوا غنعاود نخدم الكالكولاتريس هي طافيه. الا جيت درت 8 درت كاري، لاحظتوا الحموريه لتحت. شو هاد الحموريه هادي يعني راني زبلتها في شي حاجه. اش كاتب لي هنا؟ لاحظوا امتي سترينغ. شو هاي امتي سترينغ يعني اش كيقول لك؟ باغي دير الكاري لواحد لاشين دو كاركتير خاويه. واش كتسطع ليا؟ كيقول لك الفورما انتما نمبر فورمات اكسبشن، يعني راك باغي دير الكاري لون شين دو كاركتير خاوي. كيجي ما كيلقى حتى شي حاجه هنا وكيقول لك راك باغي دير الكاري. اش الايرور هنا؟ الايرور انني هنا كنكليكي على الكاري وكيحسب لي وكان خصني ندير الكاري. لا الكالكولاتريس راها طافيه، ما خص حتى شي بوطون يدير شي خدمه. اذا لي كونديسيون اللي درتها فيهم كاملين هنايا راه خصها دار في كاع لي بوطون. راني نسيتها في لي 3 بوطون هاد اللي درت هنايا. فغنجي ندير كونترول سي، نجي هنا هاد الكود كامل خصو يتخشى وسط هاد الكونديسيون.
خدم بروغرام دابا. لاحظوا مثلا هاد الكالكوليتي ستافي وبغيت ندير 8 أس 2. 8 أس 2 لاحظتوا دابا ما كاين حتى شي حاجه، ما كاين حتى حموريه لتحت. 7 لانفيرس ديال 7. 5 لا غاسين ديال حتى حاجه ما كطرا، لان الكونديسيون ان الكالكوليتريس خصها تكون شاعله. شعل الكالكوليتريس وخدم مع راسك ديك الساعه. اذا سيرنا باقي لي هادو كاملين وباقي لا فيرغول. هكذا غنتوقف هنايا، باقي لي هاد لي بوطون هادو وباقي لي لا فيرغول وباقي لي ديك المساله ديال ان العدد خصو يتحط حدا خوه، ماشي خص 9 تجي تعوض 8، لا خص تحط 8 حدا 9. تندير لوبيراسيون عادي يحيدهم ويبدا يدير لي اعداد اخرين، ماشي انت تكليكي على 9 وتكليكي على 8 يجي لغايه 9 ويدير 8 راه باينه. وكاينين دوط غوتوش، كاينين شي مسائل اخرى خصني نصلحها، راه غنخليهم ان شاء الله حتى الفيديو الجاي. كنتمنى تكونوا استفدتوا ونشوفكم ان شاء الله في الفيديو الجاي. السلام عليكم ورحمه الله.